حبيبي يا سفيان. الذهب للذهب، الذهب للذهب. السلام عليكم، اهلا وسهلا متتبعي هذه القناة الاخبارية الجديده. كنشكركم على المتابعة ديالكم من جميع الفيديوهات وال partage والتعليقات اللي كتقوموا به. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على السباق ديال العاب القوى اولمبياد باريس 2024، بانه السباق يبدا، اي الالعاب بصفة عامة ديال العاب القوى غيبداو غدا الجمعة ان شاء الله. وبالنسبة للبطل ديالنا سفيان البقالي اللي معول عليه المغرب باش يدي الميداليه الذهبية ويشرف الراية المغربية في هذه الاولمبياد ديال 2024. بالنسبة للسباق اللي غيشارك فيه سفيان البقالي غيكون يوم الاثنين 5 شتنبر، وغيجري على الساعة 6 مساء، ما بين 5:30 و6. يعني اللي بغى يتفرج خص 5:30 تلقاه جالس قدام التلفازه باش يشوف السباق ديال سفيان البقالي، ويتمنى ليه التوفيق ان شاء الله.